افتهم الطالب اللي هسه بعده مبادي بالاحياء او غير الاحياء. انت بس قول لي انت ايش منتظر؟ شنو براسك؟ بس اريد افتهم هذا اللي براسك. رب العالمين اللي فضلك به على باقي الكائنات وسواك بشر وخلالك عقل تفكر به، العقل زينة الحياة، وما تفكرت به، ما تقول لي انت شنو من بشر؟ ليش ما تبدي؟ ليش ما تقرا؟ براسك ريشه انت، براسك ريشه انت. مو طلاب تقرا، طلاب تمشي، طلاب تنضغط، تتعب، تصرف، تروح تجي. انت بشنو احسن منهم؟ بشنو؟ لا، هم احسن منك 100 قاط 100. انت حرام الاكسجين فيك. هذا الاكسجين اللي المفروض اللي قاعد تتنفسه انت المفروض يروح لغيرك، على الاقل هو يجوز ذاك يدرس، يجوز يفيد اهله. انت فوق ما تقرا، فوق ما ضار اهلك، من ما تقرا. ما تقول شو وقت تحس شنو احسن منهم انت؟ هاي الطلاب اللي تقرا وتروح للدوام واللي قاعد.